يا بهاء افهمني، انا مش عايز فلوس، مش عايز فلوس بتعمل مشاكل وبتخسر الناس بعض. مش طموحي، انا عايز استقر، يبقى عندي بيت صغير، زوجة صالحة، عيل صغير يقول لي يا بابا، يعدي وقت يبلغ فيقول لي يا بابا، تخن صوته عليا يا ابن الكلب، اروح واكله بالقلم. فقام جاية امه بكاش مايو، والغدا كان لسه ما اتشالش وانا عايز شاي كشري. فعشان ابني بقى البيت اللي انا لسه مدخلك في تفاصيله حالا ده، انا عايز فلوس، مع ان انا مش عايز فلوس زي ما قلت لك في الاول. اقول لك على حاجه، مش عايز البيت ده يا بهاء، ده وجع دماغ يا راجل. عيل صغير يقول لي يا بابا بامبرز. الواحد عاش طول عمره يعمل حساب العشره، يعمل حساب العيش والملح، انا اعمل حساب للشخه تبقى واقف عليها ب5 جنيه واروح لها برجلي ابقى زي اللي داس في بتاع قاصد. لا لا لا، جلاد اخضر وجلاد احمر ويبعتوا لي استدعاء. ده الجيش ما عملاش، تيجي حته مدرسه تافهه تبعت لي استدعاء عشان ابني تف على صاحبه، وما يتف على صاحبه وصاحبه ده عضو مجلس الشعب. لا، دماغ يا بهاء، دماغي يا بهاء. ولو البيت ده ولا خليني عايز فلوس، فانا مش عايز البيت ده لاني مش عايز فلوس يا عم. وابني بيت ليه وانا مشرد؟ ما انا عندي بيتي واهلي ربنا يخليهم لي، اروح ليه اعمل اهل جداد واتعرف على ممكن يطلعوا مش لزاز اصلا. اخواتي يا عم واهلي عشت معاهم كام سنه على اللي ضامنهم، نقرب من بعض اكتر، نعمل ذكريات اكتر، نتدفى ببعض ونبقى عز وونس لبعض ونحكي كل حاجه لبعض ونبات مع بعض. يتزنقوا ماديا فاكتشف ان انا لازم اساعدهم، فاكتشف ان انا عايز فلوس مع ان انا مش عايز فلوس. مش عايز فلوس زي ما قلت لك في الاول. اقول لك على حاجه، مش عايز اقرب من اهلي يا بهاء. نصايح وارشادات واعمل كذا وانت مش فالح في حاجه، وابن خالتي ده انا اللي قفشته في حته وعهد الله لا كسر عظم وشه. لا لا لا، مش عايز اقرب من اهلي يا بهاء. بعدين الواحد لما بيكبر بيبقى اصحابه هم اهله. نرجع بقى تاني يا بيبو، سفريات، ده احنا مكناش بنرجع القاهره، ذكريات، احنا مكناش بطل نتصور اللي جرالنا يا بهاء. نرجع تاني نسهر على القهوه لحد الصبح ونروح الشغل متاخر، ما يتخصم لنا، ما هو مفيش مسؤوليات بقى عادي. نرجع تاني كده نتلم على بعض يا لو، لحد ما واحد يروح عشان عايز يتجوز، والتاني عايز يفتح مشروع، التالت عايز يأمن مستقبله، فيروحوا كلهم يعملوا فلوس، فلاقي نفسي قاعد لوحدي، فاضطر اروح انا كمان اعمل فلوس مع ان انا مش عايز فلوس، فاشتغل بدل الشغلانه اللي بشتغلها شغلانتين وثلاثه واربعه. لحد ما بقاش بشوف صحابي اصلا، واهلي ابقى بعرف عنهم حاجات بالصدفه، وفي حاجات ما اعرفهاش خالص، وبنت الحلال تزهق ما انا مسؤول عنها وشغال بالثلاث اربع شغلانات، فتروح تشوف نصيبها هي كمان، وافضل في الدايره دي 15 20 سنه، وبعد ما يبقى معايا فلوس اكتشف ان انا من الاول فعلا ما كنتش عايز فلوس، بس كان لازم يبقى معايا فلوس. فهمني يا بقى والله، ولا انا معادله عمال الف فيها من الصبح زي الببليد. فاكر الببليد اما كان بلبلي اكبر من بلبلك؟ ولسه والله، لا لسه محتفظ باللعبه. فاكر اللعبه يا بهاء؟ كبرنا يا بهاء. اقفل يا بهاء، اقفل يا بهاء.